Salam alaikum. La vidéo d'aujourd'hui est la troisième vidéo de la fiscalité d'entreprise. اللي غادي نكملوا فيها على لو كور ولا الشابيتر لو بروميير شابيتر اللي هو لا تاكس سور لا فالور اجوتي. من مورا ما شفنا اشنو هما لي زوبيراسيون امبوزابل، اشنو هما لي زيكزونيري، لي زوبيراسيون اكزونيري افيك سون دروا ا ديدكسيون. دونك احنا عرفنا هاد لوبيراسيون راها امبوزابل. اشنو باقي خاصنا نعرفو؟ امتى هذاك اللي دار لوبيراسيون خصو يمشي يخلص تي في للإيطا، سكون ابيل لو في جينيراتور. غادي نعرفو علاش خاصنا نحسبو التي في سكون ابيل لا باز امبوزابل. غادي نعرفو شنو هما لي تاريف ولا شنو هما لي طو ديال التي في اللي كاينين، سي لو طو دامبوزيسيون. غادي نعرفو هاديك التي في اللي حنا خلصناها كيفاش غادي نسترجعوها، سكون ابيل اوبيري لي ديدكسيون اوتوريزي اي لي ريجيم دو ديكلاراسيون دو لا تي في. غير قبل ما ندوزو نهضرو على هادشي كامل اللي قلت، خصنا واحد القضيه مهمه نعرفوها، سي لا تيريتورياليتي دو لا تي في. فوقاش تنقولو بلي هاد لوبيراسيون راه داخله في لو تيريتورياليتي ماروكان، داخله في ديك في المغرب، داخله في لو تيريتوار ماروكان، دونك نقدروا نابليكيو عليها تي في. الا ما كانتش داخله في لو تيريتوار ماروكان بيان سور ما غنقدروش نابليكيو عليها تي في. عندنا جوج حوايج ناخذوهم بعين الاعتبار. سي ساجي دون فونت، دونك الا كنا بعنا اون مارشانديز lorsque celle-ci est réalisée aux conditions de livraison de la marchandise au Maroc. Donc il كان le lieu de livraison كاين في المغرب، صيفطها لمراكش، صيفطها لفاس، صيفطها لأي بلاصة كانت، ولكن صيفطها لشي بلاصة كاينة في المغرب. هنا راها داخلة في التريتوار ماروكان. إذا صيفطتها لموريتانيا ما داخلاش. S'il s'agit de toute autre opération, lorsque la prestation fournie, le service rendu, le droit cédé ou l'objet loué sont exploités ou utilisés au Maroc. ملي ما كنكونش عندي واحد لا مارشانديز، دونك ما عنديش ديك لا ليفريزون دو مارشانديز، فهنا اللي كيحدد لو تيريتواريتي هو البلاصه اللي غنستعمل فيها داكشي اللي كريتو ولا اللي شريتو. مثلا الا كريت واحد المحل ديال التجاره ما كاين لا ليفريزون لا والو، راه محل ديال التجاره كريتو. دونك هنا اللي كيحدد لا تيريتورياليتي هي البلاصه اللي غنستعمل فيها داك المحل. داكوغ، الا كان داك المحل كاين في المغرب وانا غنستعملو في المغرب، سيتادير كو راه داخل في لا تيريتورياليتي ماروكان. واي حاجه واحده اخرى كنحسبوها بحال هكا. الا كانت عندنا مارشانديز، ليفريزون دو مارشانديز راه لو ليو دو ليفريزون اللي كيحدد لا تيريتورياليتي. اي حاجه اخرى لو ليو دوتيليزاسيون هو اللي كيحدد لا تيريتورياليتي. ندوزو لي ريغل داسيات دو لا تي في. الارتيكل اللي كيحددها الارتيكل 95 حتى ل 102، من الارتيكل 95 حتى الارتيكل 102 ديال لو كود جينيرال des impôts. Le montant de la taxe à verser par un assujetti est déterminé à partir des règles bien précises. Ces règles sont dites règles d'assiette. D'accord? قواعد ديال les règles ديال الوعاء الضريبي. D'accord? أول حاجة le moment d'exigibilité واللي كنحددوها بلو fait générateur. Deuxièmement, déterminer son assiette, la base imposable. من بعد ما حددنا لو مومون ديكزيجيبيليتي خصنا نحددو لا باز اللي غنحسبو عليها لامبو. تخوازيامون ابليكي لو طاريف كوريسبوندون. دونك غنشدو ديك لا باز و غنابليكيو عليها لو طو دامبوزيسيون كوريسبوندون. كاتريامون اوبيري لي ديدكسيون اوتوريزي. من بعد ما حددنا لامبو اللي واجبة علينا حنا نخلصوها، التيفيا اللي جمعناها حنا، غادي نقصو منها التيفيا ولا دوك المونطون اللي حنا خلصناه اللي خصنا نسترجعوه. داكوغ، غنشوفو هادشي ايتاب باغ ايتاب دابا. اول حاجه هي لو في جينيراتور اللي غادي نحددو به لا دات ديكسيجيبيليتي، فوقاش ديك تيفيا غتكون اكزيجيبل، فوقاش غادي خصنا نخلصو ديك تيفيا. سي ليفينمون qui donne naissance à la dette fiscale du redevable légal envers l'administration fiscale. Il correspond à la date d'exigibilité de la TVA. On distingue entre le régime des débits et le régime d'encaissement. Donc هنا على حسب لو ريجيم اللي راح خدامين به. الا كان لو ريجيم دو ديبي لا دات ديكزيجيبيليتي كتكون حاجه، والا كان ريجيم دونكيسمون لا دات ديكزيجيبيليتي كنحددوها بطريقه اخرى. selon le régime des débits, la TVA est exigible lorsque le compte du client est débité sans considération de l'encaissement. Donc هنا ما تيهمناش
ما تيهمناش لونكيسمون، ما تيهمناش الفلوس واش شديناهم ولا ما شديناهمش، واش تخلصنا ولا ما تخلصناش. الدولة ولا ليطا كتقول لك واش درتي لوبيراسيون، درتي لا فاكتوراسيون، صافي راه TVA اكزيجيبل. دونك لا دات ديكزيجيبيليتي هنا هي لا دات ديال لا فاكتوراسيون اللي درنا فيها لوبيراسيون. ما تيهمش واش شدينا الفلوس ولا ما شديناهمش، لا دات دونكيسمون ما تيهمناش، ما تهمناش نهائيا. Si l'encaissement a eu lieu avant la date de débit, la TVA devient exigible à la date d'encaissement. Donc إلا كنا تخلصنا قبل من لا دات دو ديبي، قبل ما نديرو ديك لوبيراسيون، دونك كان عندنا واحد التسبيق، واحد لافونس قبل ما نديرو لوبيراسيون، شدينا الفلوس قبل ما نديرو لوبيراسيون. هنا لا دات ديكزيجيبيليتي هي لا دات دونكيسمون، حيت لوبيراسيون مازال ما دارتش، دونك مادام شديت الفلوس قبل غادي دوك الفلوس غادي نخلص عليهم التيفيا في لا دات دونكيسمون. D'accord? Le régime d'encaissement. La TVA est exigible à la date d'encaissement effective, totale ou partielle du prix. Donc, la date d'exigibilité هي la date d'encaissement. ما تتهمناش la date ديال la facturation، وإنما كتهمنا la date ديال l'encaissement، فوقاش الفلوس دخلوا لونتربريز. ملي كيدخلوا الفلوس لونتربريز هذيك هي la date d'exigibilité ديال TVA، سوا بارسيال ولا توتال. واخا تخلصت غير في النص ديال الثمن، واخا غير في الربع ديال الثمن، داك الربع غادي نخلص عليه TVA في لا دات دونكيسمون. D'accord? Par la suite, quelle que soit la date de facturation ou de livraison. Pour le chèque, c'est la date d'encaissement effectif. Pour le virement bancaire, c'est la date de sa réception. Et pour les faits de commerce, c'est la date d'échéance. وهنا عندنا واحد 3 ديال الحويجات خصنا نردو لهم البال فهاد لو في جينيراسيون. اول حاجه هي لي زامبورطاسيون. لا TVA devient exigible à cette date. D'accord? La TVA exigible à la date ديال l'importation ou l'opération de dédouanement. الحاجه الثانيه لو في générateur هي la date d'acceptation de l'effet de commerce pour le régime des débits. داك لو régime des débits اللي تنقولوا باللي la TVA est exigible à la date de facturation. فاش كنشدو لي في دو كوميرس، لا دات ديال لاكسبطاسيون ديال لي في دو كوميرس هي لا دات ديكزيجيبيليتي في لو ريجيم دي ديبي. لو في جينيراتور بور لي زاكونت اي لي زافونس، يعني دوك الفلوس اللي كنشدوهم قبل من لوبيراسيون. تخلصت انا في 11 في شهر 11 على واحد لا مارشونديز اللي ما نصيفطها لك حتى لشهر واحد من العام الاخر. داكوغ؟ شديت فلوس قبل ما نديرو لوبيراسيون. سي لا دات دونكيسمون كيل كو سوا لو ريجيم. هنا سوا كان ريجيم دي ديبي سوا كان ريجيم دونكيسمون، لا دات ديكزيجيبيليتي هي لا دات دونكيسمون، هي الوقيته اللي كنشد فيها داك لافونس ولا داك لاكونت. ما كيبقاش كيهمنا التاريخ اللي غنصيفط لك فيه السلعه ولا اللي غنحرر لك فيه لا فاكتور. داكوغ؟ من مورا ما عرفنا لا دات ولا الوقت اللي غنمشيو نخلصوا فيه ديك التيفيا، خاصنا نعرفوا لا باز علاش غادي نحسبوها، علاش كتحسب التيفيا. دونك سي لا باز امبوزابل. La base imposable est constituée par le prix des marchandises, biens, travaux ou services net des réductions commerciales. يعني هذاك الثمن hors taxe نحيدو منو les réductions commerciales ou les réductions financières. D'accord? Augmenter des frais accessoires ونزيدو عليه les frais accessoires اللي داخلين فيهم les transports facturés, forfaitaire taxable en même temps de produits, le transport forfaitaire ou اللي تيكون دارو le fournisseur par ses propres moyens، دارو fournisseur بشي كاميون ديالو ولا بشي سيارة ديالو، المهم transport دارو بسي propres moyens واللي كنسميوه transport forfaitaire. هنا تيكون taxable بنفس لوطو ديال لا مارشونديز اللي صيفطناها، ou refacturé généralement imposable à 14%. فاش تيكون داك ترونسبور refacturé يعني داك لو fournisseur خلصو هو لواحد لا سوسيتي دو ترونسبور وغيولي يدخلو في لا فاكتور لو كليو. هنا لوطو جينيرالمون سيكون 14%. assurance transport emballage non récupérable دونك خصنا نكونو عارفين الفرق بين emballage récupérable و non récupérable. بحال القرعة ديال الزاج راه emballage récupérable، القرعة ديال الكوكا ديال الزاج راه récupérable. داكوغ؟
intérêt pour règlement à terme, intérêt pour règlement à terme. règlement à terme يعني غنخلصك من بعد، هي لو règlement à terme بالدارجة. داك الوقت تنخلصوا عليه دي زانتيري، الوقت حيت لو طون سا كوت. frais d'importation, frais d'installation et de montage. دوك لي سيرفيس نقولهم اللي نبيع لك واحد الحاجه، بعت لك واحد البارابول غنمشي نركبو لك وكذا، ولكن دوك لي سيرفيس غندخلهم لك في لا فاكتور، هادو هما لي frais d'installation et de montage. s'il y a lieu الا كانوا et tout autre frais incombant au vendeur et facturé à l'acheteur. اي سيرفيس اللي داروا لو فوندور ودخلوا لاشتور في الفاكتور، يعني اي سيرفيس انا كوم فورنيسور اعطيتوه ليك انت ودخلتو لك في الفاكتور، داكوغ. اي سيرفيس سواء ترونسبور، سواء جيت ركبت لك ديك الحاجه اللي بعت لك في الدار، سواء اي سيرفيس كيما كان الا كنت انا اللي درتو ودخلتو في لا فاكتور، حنا كندخلوه في لا باز امبوزابل. اجيو دابا نخدمو واحد لابليكاسيون خفيفه على هاد الشيء قبل ما ننساو. Le 10 novembre 2020, la facture adressée par une entreprise à son client comprend des éléments suivants. Donc, la facture fait les éléments هادو. Prix de marchandise 250 000 hors taxe, remise 10%, frais de transport forfaitaire 6 000, emballage non récupérable 5 000, frais d'installation et de montage 4 000, à compte reçu le 20 septembre 2020 96 000, net à payer le 20 12 2020. واللي مطلوب منا هو نحددو لا باز دامبوزيسيون دو سيفيا ولا دات ديكزيجيبيليتي، يعني هادوك جوج ديال الحويجات اللي شفناهم غير دابا غنشوفو دابا كيفاش غنطبقوهم. داكوغ، اول حاجه غنحددو لا باز امبوزابل. غنمشيو نرسمو لا فاكتور ديال هاد لوبيراسيون هادي باش تبان لينا مزيان لا باز امبوزابل. قلنا la base imposable هي le prix net des réductions commerciales et financières. donc أول حاجة غنشدو داك لو prix ونحيدو منو les réductions commerciales et financières. عندنا واحد la réduction هي الغميز، donc غنديرو le prix brut نقصو منو le remise نلقاو le net commercial. donc هي أول حاجة درناها. من بعد augmenter par les accessoires، نزيدو دوك لي فخي اكسيسوار اللي عندنا في ليكزارسيس. عندنا لي فخي دو ترونسبور، عندنا لي زومبالاج، عندنا لي فخي دانستالاسيون، 3 ديال لي فخي كنزيدوهم بالترتيب: ترونسبور فورفيتير، امبالاج نون ريكوبيرابل، فخي دانستالاسيون و دو مونتاج. غنردو البال بلي ترونسبور فورفيتير داكشي علاش دخلناه مع لو بري بروت و ماتير دو سيفيا، ما حسبنالوش التيفيا ديالو بوحدو. علاش؟ حيت لو ترونسبور فورفيتير عنده نفس لوطو ديال لا مارشونديز، نفس لوطو دو تيفيا ديال لا مارشونديز، داكشي علاش دخلناه تما هكا. الا كان عندنا ترونسبور غو فاكتوري، دونك هنا لو فورنيسور خلص ترونسبور بأون تيفيا ديال 14%، كنحسبو التيفيا ديال ترونسبور بوحدها. داكوغ، ندوزو من بعد ما جمعنا هادشي كامل كنلقاو التوتال اور تاكس قبل ما ندخلو التيفيا. دونك لو بري بروت حيدنا منو لي ريدكسيون وزدنا لي زاكسيسوار، داك ترونسبور فورفيتير، امبالاج نون ريكوبيرابل و لي فري دانستالاسيون و دو مونتاج، لقينا التوتال اور تاكس. وهداك التوتال اور تاكس هو اللي كيتسمى لا باز امبوزابل. غنابليكيو عليه لو طو دو تيفيا اللي هو 20% اللي هو لو طو نورمال، غنلقاو 48000 240000 فوا 20% هي 48000. داكوغ، ملي غنقصو التيفيا من الاور تاكس غنلقاو لو مونطون تي تي سي اللي هو 288000. هذا هو الثمن ديال ديك لا مارشونديز. ولكن ما ننساوش بلي او مومون ديال لابليكاسيون قالوا لنا بلي كاين واحد لاكونت غوسي لو 20 سبتمبر 2020، واللي معنيتو ان في 20 سبتمبر شدينا واحد 96000 كتسبيق. دونك في 20 سبتمبر شدينا واحد 96000 كتسبيق. هذاك التسبيق خصنا نحيدوه من الثمن، بيان سور ما غاديش يخلصنا جوج خطرات. داكوغ، داك لو مونطون تي سي نحيدو منو داك لاكونت اللي هو 96000، ندير نلقاو لو نيت ا بيي اللي هو 192000
وغادي نتخلصو فيه في نهار 20 من شهر 12 من 2020 كما كاين في لابليكاسيون. من بعد ما عرفنا لا باز امبوزابل ندوزو نشوفو لا دات ديكزيجيبيليتي. لا دات ديكزيجيبيليتي عندنا جوج ديال لي ريجيم سولون لو ريجيم دونكيسمون سولون لو ريجيم دي ديبي. نبداو بلو ريجيم دي زونكيسمون. هنا كنعرفو ان لا دات ديكزيجيبيليتي هي الوقيته اللي شديت فيها الفلوس. داكور، هي الوقيته اللي شديت فيها الفلوس. في سبتمبر شديت لاكونت، شديت داك التسويق، دونك هداك لاكونت غادي نخلص عليه تيفيا. ديك التيفيا اللي شديتها مع داك التسويق خصني نردها لليتا، خصني نردها للدوله. 96,000 تي تي سي. وهنا واحد الغومارك اللي هي ضروري خصنا نعقلو عليها، سيكو لي زافونس و لي زاكونت ديما تيدخلو بالتي تي سي، ديما لي زاكونت و لي زافونس يكونو تي تي سي. داكور، يعني ديك 96,000 راها اون تي تي سي، خصني نردها اور تاكس عاد نحسب عليها 20% ديال التيفيا. وباش ندوزو من تي تي سي لأور تاكس كنقسمو على واحد زائد لوطو دو تيفيا. بما اننا خدامين بلوطو نورمال اللي هو 20%، فغادي تكون واحد زائد 20% اللي هي 1.2. دونك 96,000 على 1.2 هي الأور تاكس، وكنضربوها في النسبة ديال التيفيا اللي هي 20%. هكا كيكون في داك سبتمبر شدينا اولا جمعنا 16,000 ديال التيفيا اللي خاصنا نردوها لليتا. لا دات اللي من موراها هي نوفمبر، هادي لا دات دو فاكتوراسيون. ما شديناش الفلوس، غير درنا لا فاكتور، غير درنا لوبيراسيون. لا دات ديال لا فاكتوراسيون هادي ما شدينا فيها حتى درهم. بما اننا ما شديناش الفلوس وحنا في لو ريجيم دي زونكيسمون، ف ليكزيجيبيليتي ولا تيفيا اكزيجيبل في هاد لا دات هي زيرو. ما كاينش تيفيا اكزيجيبل حيت ما شديتش فلوس. ديسمبر اللي هو لا دات دو بايمون، اللي هي الوقت اللي غادي نتخلص فيه في ديك لا فاكتور. هنا غادي نكون شديت التيفيا مع الفلوس، لا دات دونكيسمون شديت الفلوس دونك شديت التيفيا. وهاديك هي لا دات اللي غادي اللي هي لا دات ديكزيجيبيليتي. لا دات دونكيسمون هي لا دات ديكزيجيبيليتي. دونك في ديسمبر دوك الفلوس اللي شديتهم غادي نخلص عليهم التيفيا. شديت 192,000. لو نت ابيي هو 192,000، هي الفلوس اللي شديتها في ديسمبر. غادي نردها للأور تاكس حيت راها تي تي سي، نردها للأور تاكس نقسم على 1.2 ونضرب في لوطو دو تيفيا اللي هو لوطو نورمال اللي حنا خدامين فيه في هاد لابليكاسيون اللي هو 20%. هكا غادي تكون تيفيا 32,000، وفي ديسمبر تيفيا اكزيجيبل هي 32,000. دابا الا كنا خدامين بلو ريجيم دي ديبي، في سبتمبر هو لا دات اللي جديت فيها لاكونت. واذا تفكرتوا دوك ثلاثه ديال الحوايج اللي قلنا نعقلوا عليهم، هي ملي غادي يكون عندي اكونت ولا افونس كيلكو سوا لو ريجيم اللي حنا خدامين به، لا دات ديكزيجيبيليتي هي لا دات دونكيسمون، هي الوقيته اللي غنتخلص فيها في ديك لافونس ولا لاكونت. دونك هاد لاكونت في سبتمبر اللي جديتها لا دات ديكزيجيبيليتي هي سبتمبر، سوا كان لو ريجيم دونكيسمون سوا كان لو ريجيم دي ديبي. داكور، ندوزو لا دات دو فاكتوراسيون. بما اننا في لو ريجيم دي ديبي فهاديك لا فاكتور لا دات ديكزيجيبيليتي ديال التيفيا اللي عليها هي لا دات دو فاكتوراسيون. دونك الوقيته اللي خرجت فيها لا فاكتور هي الوقيته اللي غادي نكون اكزيجيبل فيها على ديك التيفيا. لو نت ابيي توجور هو 192,000. دونك بنفس الطريقه اللي حسبت بها تيفيا اكزيجيبل ديال ديسمبر في لو ريجيم دي زونكيسمون، هي نفس الطريقه اللي غنحسب بها تيفيا اكزيجيبل في نوفمبر حيت عندي ريجيم دي ديبي، ولي تيفيا غتكون اكزيجيبل في لا دات دو فاكتوراسيون. داكور، في لا دات دو بايمون تيفيا اكزيجيبل هي زيرو حيت راني في لو ريجيم دي ديبي وماشي في لو ريجيم دي زونكيسمون. لا دات دونكيسمون ما تتهمنيش، ما غتكونش حتى شي تيفيا اكزيجيبل في ديك لا دات. الحاجه الثالثه اللي غنعرفوها اليوم هي لي طو دو لا تيفيا. عندنا جوج انواع ديال لي طو، النوع الاول هو لو طو نورمال والنوع الثاني هو لو طو ريدوي، واللي غنشوف فيه ثلاثه ديال لي طو. لو طو نورمال
20% applicable à toutes les opérations imposables pour lesquelles l'auto réduit n'est indiqué. يعني 20% كنطبقوها على كل شيء من غير les opérations اللي مذكورين في les taux réduits. Donc les opérations اللي عليهم des taux réduits كنحيدوهم والباقي عليه ان طون نورمال اللي هو 20%. لي طو ريدوي نبداو 7% كنابليكيوها على لو ليفري و ريزو دو ديستريبيسيون بوبليك الماء اللي تنعرفوه اي لي بريستاسيون ديسينيسمون ولا ديك لي سيرفيس ديال التطهير. لا لوكاسيون دو كونتور دو اي ليلكتريسيتي داك الكونتور ديال الماء والضو اللي كنخلصوا عليهم واحد التيفي ديال 7% الكراد ديالهم لا لوكاسيون. Les produits pharmaceutiques et leur emballage non récupérable. ديما ردوا البال الفرق بين emballage récupérable و emballage non récupérable. Les matières premières et les produits entrant dans la composition. Les fournitures scolaires. Les produits et matériels entrant dans leur composition. Le sucre raffiné ou aggloméré. هنا الفرق بين هاد لو sucre و لو sucre اللي هضرنا عليه في les exonérations. في les opérations exonérées هذاك كان sucre brut. داك لو sucre هو اللي ونقولوا لا ماتير بروميير بحال قصب السكر اكسيتيرا. هذا لا، هذا السكر اللي كنشريوه من الحانوت، السكر اللي تنعرفوه اللي تنستعملوه داكوغ، السكر العادي داك السكر غافيني. اللي كونسيرف دو ساردين، لو لي اون بودر، لو سافون دو ميناج داكوغ دو باينين. La voiture économique est tout élément entrant dans sa fabrication. بحال داسير لوغان راه اون voiture économique. من بعد ما سالينا مع 7% ديما تو ريدوي تاع 10% راه تو ريدوي، ندوزو ل 10%. Les opérations d'hébergement et de restauration, les prestations fournies par les exploitants au café, la location d'immeubles équipés totalement ou partiellement. هنا ضروري خاص يكون équipé soit totalement soit partiellement soit في récursi. المهم يكون équipé. علاش؟ حيت la location des immeubles nus exonérés. داكوغ، ملي هضرنا على les exonérations هضرنا على la location ديال les immeubles اللي هما خاويين. La destination touristique, à destination touristique, les opérations de banque et de crédit et des commissions de change, les opérations des professions libérales à caractère judiciaire, يكون profession libérale ولكن تكون عنده واحد لا caractère judiciaire بحال les avocats مثلا، les notaires, les huissiers de justice بحال العدول. دونك اي profession libérale عندها واحد لا caractère judiciaire. Les huiles fluides alimentaires, le sel de cuisine, الملحة ديال الكوزينة، le riz usiné, الرز، les pâtes alimentaires, donc les pâtes راه كلشي تيعرفوهم، le gaz de pétrole et autres hydrocarbures بحال نهضروا على المشتقات ديال البترول هنا، l'huile de pétrole ou de schiste. Les produits et matériels à usage exclusivement agricole listés à l'article 99 جوج. هنا ماشي كاع لي برودوي à usage exclusivement agricole، حيت كاينين دي برودوي à usage exclusivement agricole qui sont exonérés. دونك هنا خصنا نمشيو ديك لا ليست اللي كاينه في l'article 99 جوج باش نعرفوا لي برودوي اللي كنهضروا عليهم هنا. داكوغ، اللوطو ديال 14% عفوا. l'énergie électrique, le beurre à l'exclusion de beurre de fabrication artisanale حيت هذاك الزبدة de fabrication artisanale exonéré إلا ما كانتش conditionné exonéré. داكشي علاش هنا درنا على البور à l'exclusion ديال la fabrication artisanale اللي ما جاياش من la fabrication artisanale. Les opérations de transport de voyageurs et de marchandises, les prestations rendues par un agent démarcheur ou courtier d'assurance à une assurance. هنا الكورتيي ديما كنستعملوها حتى في اللغة العامية تنقولوا كورتيي، هو هذاك نقول بحال لانتيرميديير، بحال داك السمسار ما بين لا سوسيتي داسيورونس واللي كيخلص لاسيورونس، بحال هو غير انتيرميديير. دونك هذاك لو سيرفيس اللي كيقدموا هاد لانتيرميديير ما بين لاجونس داسيورونس و لو كونسوماتور ولا اللي تيخلص لاسيورونس، داك لو سيرفيس كان ابليكيو عليه تيفي ديال 14%. الحاجه الرابعه اللي غنعرفوها هي لي ديدكسيون دو تيفي. دونك ها هي تيفي اللي انا غنخلصها، عرفت
نحسبها، عرفت امتى خصني نخلصها، عرفت لوطو. دابا التيفيا اللي انا كنت سالها كيفاش غناخدها، كيفاش غنسترجعها، كيفاش غنريكوبيريها بحال هكا. Le principe de déduction est simple. La TVA déductible, réglée au fournisseur en amont, est déduite de la TVA facturée au client en aval sur les ventes. يعني هذيك التيفيا اللي جمعت من عند لي كليون حتى نقص منها التيفيا اللي انا خلصتها لي فورنيسور، عاد داك الفرق نمشي نخلصو للدولة. يعني حتى كنسترجع التيفيا ديالي، كنسترجع فلوسي اللي انا خلصت، عاد الفرق كنمشي نخلصو لادمينستراسيون. دابا الا كان لو سولد بوزيتيف، يعني درت التيفيا فاكتوري، ديك التيفيا اللي جمعتها ناقص تيفيا ريدكتيبل، ديك التيفيا اللي انا خلصتها، ناقص لو كريدي دو تيفيا الا كنت باقي كنسال شي حاجه للدوله من الشهر اللي فات ولا من لا بيريود اللي فاتت، خرج لي لو سولد بوزيتيف. هنا ريغلي لو سولد على لادمينستراسيون فيسكال، داك لو سولد بوزيتيف اللي غيخرج غناخدو باش نخلصو لادمينستراسيون. الا كان السولد نيجاتيف il est imputé sur le mois ou le trimestre على حسب le régime de déclaration suivant jusqu'à son épuisement. donc تنبقى نقص من لا بيريود الجايه، نزيد الا باقي كنسال نقص من لا بيريود الجايه، الا باقي كنسال وانا غادي هكا كل لا بيريود كنقص منها لو كريدت دو تيفي ديال لا بيريود اللي فاتت، اللي بقى من لا بيريود اللي فاتت، حتى كناخد فلوسي كاملين، كنسترجع فلوسي كاملين. فوسط هاد لا ديدكسيون ولا هاد لو كالكول ديال التي في دو، خاصني نكون عارف لو ريجيم دو ديكلاراسيون. لو ريجيم دو ديكلاراسيون عندنا جوج ديال لي ريجيم، ديكلاراسيون تريمستريال ولا ديكلاراسيون مونسيوال. يعني يا اما في كل 3 شهور كنحسب التيفيا، يا اما تنحسبها كل شهر. La déclaration trimestrielle. Le contribuable dont le chiffre d'affaires taxable de l'année écoulée est inférieur à 1 million de dirhams. يعني خاص يكون chiffre d'affaires ديال العام الفايت فيه قل من مليون درهم. هنا غادي يكون عندي واحد لا déclaration trimestrielle في هذا العام. Les contribuables exerçant une activité saisonnière, périodique ou occasionnelle. يعني إلا كانت واحد l'activité غير في واحد لا période. دونك كنجمع مثلا غير اكزومبل، كنجمع الزيتون من 6 شهور ل 6 شهور، غير هاد 6 شهور ولا هاد 3 شهور غنجمع الزيتون ونبيعو صافي ونريح حتى العام الاخر نعاود نخدم واحد 3 شهور. غير هكا يعني دوك لي زاكتيفيتي اللي تيكونوا سيزونيير ولا بيريوديك. لي نوفو contribuables pour la période de l'année civile en cours. دوك لي contribuables اللي جداد. لا ديكلاراسيون مونسيوال شكون هما الناس اللي اوبليغاتوارمون خاص تكون عندهم واحد لا ديكلاراسيون مونسيوال. Les contribuables dont le chiffre d'affaires taxable de l'année écoulée est supérieur ou égal à 1 million de dirhams. Donc إلا كان le chiffre d'affaires ديال العام اللي فات أكثر من مليون ولا كيساوي مليون، هنا obligatoirement la déclaration خص تكون كل شهر. Toute personne n'ayant pas l'établissement au Maroc et effectue des opérations imposables. Donc هنا دوك les établissements اللي ماشي les établissements، دوك les personnes، دوك الناس اللي ما عندهمش établissement في المغرب، دونك ما عندهمش واحد لا فيليال مثلا ولا واحد لا فيليير في المغرب، ولكن ميم كيجيو كيديروا لنا لي زوبيراسيون في المغرب. مثلا كيجي من فرنسا كيقري ولا كيعطي دي زيدي للناس في المغرب، هذيك لوبيراسيون الا كان كيتخلص بيان سور، ديك لوبيراسيون اللي كيدير راه امبوزابل افيك اون ديكلاراسيون مونسيوال كل شهر. ما عندوش فيليال هنا ولكن كيجي من برا المغرب وكيدير دي زوبيراسيون امبوزابل في المغرب. وغنساليو لا فيديو ديال اليوم هنا، كنتمنى تنفعكم اي بون كوراج.